الإحساس بتكون حوالي 3.5 مليون طفل حول العالم. تعرض الحوادث ممكن نمنعها كل سنة. بيكونوا مش قادرين يحصلوا على الإسعافات الأولية صح في اللحظات اللي بتكون فيها الحياة مهددة. الرقم ده بيوضح قد إيه في حاجة كبيرة لحلول ذكية في الأماكن العامة عشان نضمن سلامة الأطفال وكل الناس حواليهم. احنا فريق لايف سيلفر من أكاديمية تيكا. أنا عبد الرحمن. أنا براء أحمد. أنا أحمد علي. فكرتنا هي توفير صناديق إسعافات أولية في الأماكن العامة، تكون مجهزة بفيديوهات وإرشادات تعليمية تساعد تعلم الناس إزاي يتعاملوا مع الحوادث، كمان باستخدام الذكاء الاصطناعي عشان يوجههم وقت الطوارئ. لكن مش ده كل حاجة، الفكرة كمان فيها تعليم الإسعافات الأولية للأطفال بشكل ممتع وآمن. تعالوا بينا يلا أعرفكم على الهاردوير اللي احنا استخدمناه في المشروع بتاعنا. أول حاجة استخدمناها هو الأردوينو اللي عن طريقه بنقدر نتحكم في كل المكونات اللي عندنا. أول حاجة احنا استخدمناها في الأردوينو ال LCD اللي هي بتعرض الحاجات المشروع بتاعنا. استخدمنا كمان 2 سيرفو، واحد فوق ليتحكم في دوران الأدوية والتاني بيسوق الأدوية تنزل في البتاع عشان نضربها. لو كان في حالة حركة قدام البوكس بتاعنا هيشتغل البصر على طول. وبعدها يقوم بعت رسالة بالIF تدريب كتير، ويبعت رسالة لأقرب مستشفى عشان خاطر تبعت لنا سيارات الإسعاف تاخد الحركة دي تعالجها. ودي دلوقتي دور زميلي أحمد عشان يشرح البرنامج. أنا اسمي أحمد، النهاردة هشرح لكم الكودي. طبعا عندنا 5 ايكونز: الانفورميشن والاب والتشخيص والانستراكشنز واللي تحت زرار الانذار. طبعا كل ما بتدوس على ايكون بتودينا على بيج تاني. هنا الاب، هنا الساين اب لو انت لسه جديد، والساين ان لو انت عندك حساب قديم. لو انت تدوس ساين اب فبيسألك النيم والفون نمبر والاي دي والباسورد. بعدين لما بدوس دون فبيرجعنا على المين بيج. بعدين بدخل على الانستراكشنز. عندي 3 حاجات. اول حاجه السكريبس والكات والالرجيك والهيت. طبعا عندي هنا 3 حاجات بيسالني عنها. ولما بدوس هنا بيقول لي هل تريد الدواء الان، فبدخل على الدواء. لما هو طبعا بيسالني هل تريد الدواء لو يس فالسيرفر رقم 5 فبيلف على الدواء، والسيرفر رقم 6 بيزق الدواء، وبعدها السيرفر رقم 6 بيبقى على انجل 180 عشان يرجع مكانه تاني، ونفسها في الخدوش وضربات الشمس. دلوقتي هنا التشخيص عندي اسك وعندي ديتكت. الاسك هو دلوقتي بيسالني ايه المرض اللي عندك او ايه الديزيز اللي عندك. فلما بيسالني هو بقى بيشخص حالتي، بيسالني اسئله عشان يسال ان حالتي عامله ازاي. لو مش حاجه من ال3 اللي انا مسجلهم فبيجيب لي الاجابه، اما لو لا فبيقول لي اسال AI. طبعا هو بيسالني ايه المرض اللي عندك فهقول له كول. Drink warm fluids, rest, and take vitamin C. طيب طبعا هو كده رد عليا. في الديكت هنا اول ما بدوس على الديكت بيفتح الكاميرا فبيتاكد لو هي الرجي او كات وبيديني الاجابه. ودلوقتي هنشوف الديتكت هو دلوقتي لو مثلا لو انا حطيت ايدي هحاول احط ايدي على ايدي على اساس كاني عندي حاجه الرجيك او كده يعني. It sounds like you have an allergy or skin irritation. You can use an antihistamine such as cetirizine to relieve symptoms, or apply 1% hydrocortisone cream to the affected area. If symptoms persist or worsen, see a doctor. طبعا هو كده رد عليه في الحالة الالرجيك، وفي حالات زي الكت. طبعا عندنا هنا ال SOS بوتن او الامرجنسي بوتن. اول ما بندوس عليه طبعا هو هنا اول ما بندوس عليه فبيكلم اقرب مستشفى او امرجنسي، وهو شغال على ديجيتال بين 11 والاوتبوت بتاعه هاي. هنا اول ما بيشتغل LCD بيتكتب عليها هلو لايف سيفر. ودلوقتي هديكوا زميلي براء يجرب معاكم التجربه على البوكس نفسه. يلا بينا نشوف ونجرب البوكس بتاعنا بيشتغل ازاي. أول ما البرمجة بتاعتنا تشتغل الشاشة بتظهر معلومات عننا. تعالوا يلا بينا أوريكم جوه البوكس بيحصل. البوكس اللي عندنا مكون من دورين. الدور الأول فيه سيرفو بيتحكم في حركة الدواء، أما الدور التاني برضه فيه سيرفو، بس السيرفو التاني مختلف عن الأولاني لأن السيرفو التاني بيتحكم في المدفع، والمدفع ده هو اللي بيزق الدواء من الدوائر اللي جوه دي فتنزل تحت. لما بتنزل تحت الشخص بقى اللي بيستخدم البوكس يمد ايده وياخد المية. تعالوا نوريكم تجربة عليها حاجة.
بصوا كده. ادي اول دورة. بصوا كده تاني. وفي نفس الوقت لو الكاميرا اشتغلت ولقيت الجروح بتنزل دواء وبعدها تتصل بعصايرات الإسعاف عشان دي كده تاخدك وتوديك المستشفى. السلامة في الأماكن العامة والشفافية دي حق كل واحد فينا. مع البوكس الطبي الذكي نقدر نعمل أماكن أكتر أمان لأطفالنا وعيلتنا، ونعلمهم الإسعافات الأولية ونخليهم قادرين يتعاملوا مع الطوارئ بطريقة صح. مشروعنا مش مجرد فكرة، صندوق إسعافات هو بداية الطريق مجتمع آمن وواعي. هو خطوة نحو عالم أكتر أمان. ومع دعمكم لينا هنقدر نحقق تغيير حقيقي في حياة الناس ونعلمهم إزاي يساعدوا غيرهم.